عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم واحوالكم كلها تكون على خير ان شاء الله، ولقاكم هاد la vidéo ناشطين وبصحه والسلامة وكاع داكشي كنتمناو يا ربي. اليوم مع فيديو جديد ان شاء الله. شكرا بزاف على ال messages ديالكم، شكرا بزاف على الدعم ديالكم، الله يخطيكم عليا وخلاص. والله الا كنلمس الحب ديالكم كنلمسو. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، كنفرح بزاف بالتعاليق ديالكم، ب les messages ديالكم اللي كيوصلوني في الخاص. غنقول لكم الله يخطيكم عليا وخلاص. والناس اللي كيعايروا ولا الناس اللي قلالين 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 بزاف، غنقول لكم الله يهديكم على نفوسكم هو الاول، والله يهديكم عليا، راني ما درت حتى حاجة. الله العظيم الى بزاف نتاع الناس يقولوا لي حسنا راه ما كتجاوبيش، راني كنحاول ما امكن نجاوب، ولكن قريبا قريبا غتولي واحد السيدة كتخدم معايا ان شاء الله اللي غادي تبقى تجاوبكم على les messages ديالكم، لا بالنسبة للديور ولا بالنسبة، ولكن ماشي كلهم، غير بعض الديور اللي غادي ان شاء الله نبدا ن partager معكم النمرة ديالتها، وهي اللي غادي تعود تجاوبكم وهي اللي غادي تعود تعطيكم معلومات على كل شيء. وبالنسبة للناس اللي كانوا وصاوني حسنا بغينا الرهينه في اكادير، بغيت نقول لكم مرحبا بكم، تواصلوا معايا، راه كاينه الرهينه حاليا. غير هو اكثرية نتاع الديور نتاع الرهينه ما كنقدروش ن partager معكم la vidéo ديالهم، داكشي علاش تواصلوا معايا ولا نخلي لكم النمرة نتاع السيدة في المنتدى. ندخلوا عندي المنتدى، الناس اللي كيقلبوا على الرهينه ندخلوا عندي المنتدى، نخلي لكم النمرة نتاع السيدة اللي غادي توريكم الرهينه في اكادير فين كاينه والاثمنه، وكاينين بزاف ديال الديور ديال الرهينه. مرحبا بكم، تواصلوا معايا زعما تلقاو في المنتدى النمرة نتاع السيدة، تواصلوا معاها ومرحبا بالجميع. وبالنسبة هاد الدار هادي جيت لكم اليوم نطلع لكم واحد l'appartement اللي زوينة الصراحه، l'appartement اللي هي نقية. غادي تشوفوها فيها جوج بيوت وصالون وكوزينه و toilette و douche اكيد. وبالنسبة كاينه هي جات في دار، ما جاتش في العماره، جات في دار. بالنسبة للسفلي راه سفلي وكاين ال premier، ال deuxième. هاد l'appartement اللي غتشوفوا معايا كاينه في ال deuxième étage. غنخليكم مع la vidéo. الناس اللي يقولوا لي فين جات، كاينه في بيغرا في النواحي ديال اكادير. الناس اللي عارفين بيغرا راه كاينه في بيغرا في centre ville، يعني ما كاينش في النواحي ديال بيغرا ولا شي حاجه، لا كاينه في centre ville ديال بيغرا. خليكم مع la vidéo باش تشوفوا l'appartement، وفي الوسط نتاع l'appartement غادي تعرفوا الثمن وكل شيء. ما تمشيو فيه، خليكم مع la vidéo حتى الاخر. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو. كما كتشوفوا هذه هي الدار ولا هذه هي l'appartement ديالنا. السيدة بدات لي التصوير من الكوزينه، ماشي مشكل، انتم غادي تفهموا معايا l'appartement كيفاش دايرة. بالنسبة للكوزينه كما كيبان لكم فيها داك الشرجم اللي داخل فيه الضو تبارك الله، وكلها بالجليج في الاحمر والابيض. واحد اللون اللي زوين صراحه، واخا ما كيزعموش عليه الناس بزاف الاحمر في الكوزينة، ولكن كيجي غزال. كما تشوفوا الشرجم كاين تما، داخله فيه الضو، داخله الشميشه، وكاين فيه البلاكارات من الفوق بالابيض وال potager. هادو هما البلاكارات في البيت كما كيبانوا ليك، وفي داك ال potager اللي دايرين فيه كنظن هذاك الزليج ماشي رخامه، المهم اللي جا على هذا الشكل، فيه لافابو فيه. المهم هذه هي الكوزينة كي تتبان لكم. نعاود نذكركم الناس اللي يسولوني على المساحة ديال هاد l'appartement، تقريبا فيها شي 56 متر بحال هكا. المهم هذه هي المساحة تقريبية. حدا الكوزينة كاين هاد البيت هذا الاولاني اللي كيبان لكم هنايا اللي بالباب ديالو، حتى هو فيه الشرجم اكيد، وحتى هي مصبوغه كنظن عندي العنبره ماشي الخيال، كانت العنبره هذه جات على هذا الشكل. الناس اللي هيسولوني اش من étage كاينه، كما قالت لي السيدة هذه جات في دار ماشي في appartement، يعني كاين السفلي وال premier وال deuxième، هذه كاينه في الطابق الثاني، يعني ودار ماشي appartement ولا عمارة ولا هذا، يعني ما فيهاش ناس كتارين ولا شي حاجه. وبالنسبة في بيغرا، مهم الناس اللي ما يعرفوش بيغرا كاينه في النواحي ديال اكادير، كاينه في النواحي ديال اكادير. وبالنسبة لهاد الدار هذه كاينه في centre ville في بيغرا، يعني كاينه وسط بيغرا ماشي في النواحي ولا في شي في برا ديال بيغرا ولا شي حاجه، لا كاينه في centre ville ديال بيغرا. OK، كما كتشوفوا دابا راه جينا حنا من الداخل ديال الدار، بدينا بالكوزينه، تبعنا البيت اللي حداها، وهذا هو ال couloir ديال l'appartement، هو هذا حتى هو كله، هذا هو الكبس ديال الدار. والدار كلها مصبوغه بالعنبره كما كيبان لكم، والارضيه كلها بالجلج في الباج. كان بلي فيها جوج بيوت وصالون وكوزينه و toilette و douche، وكاين واحد المراح اللي صغير اللي هيبان لكم هنا. كاين واقيلا بيت النعاس كما كتشوفوا. المهم سبقات لبرا، هذاك الباب اللي كيبان لكم محلول هذاك هو الباب نتاع الدخلة. كما كتشوفوا هذا هو الباب نتاع الدخلة. كما كتشوفوا الباب نتاع الدخلة كاين هذا ال séjour هذا اللي تقدروا ديروا على شكل L، يعني تقدري تفرش على شكل L. اكيد شوفوا راه اللي مهتم ما عليه الا يتواصل معايا ونعطيه النمرة ديال مولات الدار ويمشي حتى لعندها ويشوفها. راه حتى حاجة ما كتبان لكم في التصاور باش نكونوا واضحين. انا بعد كنشوف الدار face وكنمشي نصورها، وفاش نمونطي الفيديو كيبان ليا بلي راه فاش شفتها، يعني فاش شفتها نيشان بانت احسن، وحتى المساحة بانت وكلشي كيبان، ماشي بحال شافها الانسان في الواتساب ولا في الفيديو ولا في التصاور. يعني انايا كنقرب لكم الفكرة وصافي. وسط الدار حتى هو كما كيبان لكم فيه القبص على هذا الشكل هذا. هنا راه كي تدخل مع الباب، شفتوا الباب راه محلول، كاين تما واحد ال séjour اللي تقدروا ديروه على شكل L اللي غادي يجي زوين الا تفرش، حقاش تبارك الله مساحة اللي هي كبيرة، تقدروا اللي خداها يرد الباب يتحل على برا وتبقى ليه ديك l'espace كامل. المهم ما غاديش نوريكم شغلكم، اكيد اللي خداها راه غادي يعرف كيفاش يصاوبها وكيفاش يقادها. وكي تدخل كتلقاو الصالون en face مع داك ال séjour كان حاط الصالون هذا اللي تا هو فيه شرجم، تا هو بالقبص ديالو بالعنبره ديالته بكل شيء ليه. المهم الصالون جا على هذا الشكل هذا. الناس اللي هيسولوني على الثمن، بالنسبة للثمن 25 مليون، والثمن قابل للتفاوض وقابل للنقاش اكيد. 25 مليون هذا هو الثمن اللي طالبه فيها السيدة وبورقتها بكل شيء ليها، يعني l'appartement بالوراق ديالها بكل شيء ليها. اللي مهتم الله يجازيكم بخير، نعاود نذكركم يتواصل معايا في الواتساب ولا في الانستغرام. الانستغرام دغيا كنجاوبكم، الانستغرام ديالي هو حسنه ام ساره، راه دايرة فيه التصويره ديالتي. ما عليكم الا تصيفطوا لي ال message ودخلوا direct في الموضوع. الله يجازيكم بخير، سواء في الانستغرام سواء في الواتساب. السلام ديك l'appartement هكا، انا غير تيطلع ليا الفوق appartement تندخل direct، تنعرف راه بيسول على l'appartement. وهذا هو بيت النعاس كيما كتشوفوا، حتى هو فيه شرجم. الدار كلها كل بيت فيها شرجم، كل بيت فيه شرجم كما قلت لكم. وهذه هي l'appartement، ونعاود نذكركم بالثمن 25 مليون، هذا هو الثمن اللي طالبه فيها السيدة. المهم احبابي هذه هي l'appartement، كنتمنى انها تنال اعجابكم يا ربي. بالنسبة نعاود نذكركم بلي كاينه في بيغرا، في centre-ville ديال بيغرا. الناس اللي يسولوني بيغرا فين جات، في النواحي ديال مدينة اكادير. وبالنسبة للثمن هو 25 مليون، والمساحة تقريبا قالت لي السيدة واحد 56 متر بحال هكا. المهم هذه هي المساحة ديال هاد l'appartement. اللي مهتم بها الله يجازيكم بخير، اللي مهتم بها يتواصل معايا في الواتساب، يدخل نيشان في ال message يقول لي السلام عليكم عافاك ديك l'appartement، بغيت النمرة تاع ديك l'appartement اللي في بيغرا. انا direct كنقرا ال message كنصيفط لكم. الله يجازيكم بخير هكا باش نقدر نجاوب كاع الناس وحتى واحد ما يبقى فيه الحال. خاصنا هكا كنا نتعاملوا هكا باش تعاونوني حتى انا باش نقدر نجاوبكم. والله العظيم راه الا وريتكم الميساجات بزاف واكثر كنلقى السلام، يعني الانسان كيكتب السلام وكيتسنى حتى تنجاوبو انايا عاد باش يدخل في الموضوع. لا، الله يرحم بها الوالدين، دخلوا نيشان في الموضوع باش تنعرف الناس اللي intéressés والناس اللي ماشي intéressés. دخلوا نيشان في الموضوع و direct انا كنصيفط لكم النمرة نتاع السيدة وكتواصلوا معاها. ونعاود نركز على واحد النقطة، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، اللي تواصل مع شي واحد يقول له جيت من طرف حسنه باش يعرفكم من طرف من جيتو. الله يجازيكم بخير. قولوا له جيت من طرف حسنه ام ساره ولا حسنه اللي في اليوتيوب، ولا المهم نتوما تعرفوا كيفاش توصلوا ليه الفكرة. ومرحبا بكم كاملين. كيف ما كنحاول انني نساعدكم ولو غير بشوية، حتى نتوما عاونوني ولو هي بشوية. هذه واحد النقطة بالنسبة للناس اللي عندهم les appartements البيع ولا الكرا ولا الرهينه، تواصلوا معايا في الواتساب، دخلوا لي شات في الموضوع وقولوا لي عندنا واحد الدار البيع، ها هما التصاور، ها البلاصة فين جات، ها المساحة، خليو لي كاع المعلومات، وانا ديك الساعة direct كنبارطاجي كاع المعلومات، كنبارطاجي la vidéo ديالكم. الناس اللي déjà مصيفطين ليا وشافوني باقي ما نزلتش la vidéo ديالكم، عاودوا صيفطوا ليا. صراحة كنت مريضه، داكشي علاش غبرت عليكم هاد المدة كاملة. يلا ردينا الصحة ديالتنا ورجعنا الحمد لله بخير، اللهم لك الحمد. والله يشافي اي واحد مريض، الله يشافيه يا ربي، تعفو على الجميع يا ربي، تعفو على الجميع يا سيدي ربي. صافي هادو هما المعلومات باش ما نطولش عليكم. كنتمنى هاد la vidéo نال عجبكم، ما تبخلوش عليا ب les likes ب les commentaires زوينين ديالكم، دعموني ولو غير بشوية، وما فيها باس انكم بارطاجيو la vidéo مع احبابكم وعائلتكم وصحابكم وكل شيء. ومرحبا بالجميع، وهنا نقول لكم السلام عليكم.